الاخوان والاخوات، نتمنى تكونوا بخير بصحة جيدة وباش ما تتمنوا ان شاء الله. اليوم جبنا لكم ضيعه ferme، بالنسبة للمساحه ديالها 2.5 هكتار. غنخلي لكم ال titre ان شاء الله la description، والناس اللي بيعرفوا les détails يتواصلوا الواتساب. بالنسبة للضيعه تتكون عندنا من piscine semi-olympique، فيلا غادي تشوفوها معايا في la vidéo. Entrée ما شاء الله، شي royal. الاخوان، الناس اللي تيسولوا على الماء، خليكم مع الشارج، صيفط لكم la vidéo كاملو. تبقاو في la vidéo ان شاء الله تشوفوا الشارج، ما شاء الله كاين الماء، والشارج الغرق ديالو 5 متر على 30 متر. يقدر الناس اللي تيفهموا في الفلاحه، بالنسبة للشارج هذاك راه تيهز اكثر من 40 هكتار. عندنا اكثر من 653 زيتونه. شوفوا معايا l'entrée الاخوان، royal، محتاج والو، تجيب الساكن ديالك. مرحبا بك، ما شاء الله. نخليكم ب les détails كاملين مع la vidéo، صورنا لكم les détails كاملين، والناس اللي مهتمين يتواصلوا معنا على الواتساب 07 07 76 03 99. مرحبا بكم. انتم الاخوان، بالنسبة للزيتون هنا كاينه بلاصة العود، بس المحبين خيل، ركوب الخيل. وهذا راه كوري بقى ليه الغطا، donc الناس اللي بغات دير شي بهيمات ولا الابقار. وكاين البلاصة اللي من اللور، donc هادي كلها هنا زيتون. الارض هنا راه زوينة، ضيعه رائعة، la ferme. الناس اللي تيحبوا la ferme titrée. بالنسبة لل titre فيها، بالنسبة للاخوان كما تشوفوا ديزل، يعني جميع les équipements ديال الفلاحة. كاين la piscine، كاينه فيلا، donc les équipements ديال الفلاحة. حاول نوريكم كاع. اخوان، les panneaux solaires، les équipements، عندنا هي البير. واهم حاجة، اهم حاجة في الضيعة، اهم حاجة هي الماء. ما شاء الله هنا le fond راه تقريبا الغرق ديال هاد الشارج 5 متر على 30 متر على 50 متر تقريبا. هذا راه هذا بوحدو الاخوان، اهم حاجة هو الماء كما تعرفوا. هذا بوحدو كافي انه يسقي 40 هكتار. الناس تيفهموا في الفلاحة راه يقدروا يكونفيرميو من هادشي.